صاحبي الزول ده عيان منتظرنا. والله البلد دي انا جينا فيها غريبين ذاته وما عارفين اي حاجة، لكن يا زول الله بسهيلها يا زول. يا زول انا عم بالله يا زول. والله نمشي نتوكل بس يا زول. البلد دي يا زول الناس والله في ناس عمل خير السودانيين. طبعا البلد دي ما زينا الخرطوم، الخرطوم دي طبعا بتجري. يا صحيح. والله البلد دي بتلقى تلقى زول بعزنا. تلقى زول بعزك هسه يا زول. اي يا زول ان شاء الله. نتوكلوا على الشباب اللي قاعد هناك ده نقول لهم وكالة. اي نشوف. إن شاء الله بسيدنا يا زول. الله كريم يا زول. يا زول نتوكل يا زول. راح يا زول. آه. آه. الله بحبنا يا زول. وعليكم السلام. طيب يا زول. ان شاء الله طيب. خبر شنو؟ امور شنو؟ تفضل تفضل يا قدام والله. امور شنو؟ الله يديك العافية. تفضل كثير. خبر شنو والله ماشيين الحمد لله والله. يلا طيبين؟ خبر شنو؟ الحمد لله والله. يلا طيب. الله يخليك. الحمد لله. الاخبار؟ اه والله. اموركم كيف؟ اه والله. طبعا تفضلوا شوية، تفضلوا شوية. لا لا والله ماشيين تفضلوا والله. يا اخي والله. ماشيين والله بنزل لنا ما وكالة جاي بتاع لا يا اخي الايام دي والله وضعي صعب شوية، لكن خدت عندي اخوي واحد كده نشوف. اي والله دار لنا بنك بينا نور عيان نصب ده والله الناس دي والله ان شاء كلها الله بنك ندعو له بتسجل لنا. بالشفاء، ندعو له بالشفاء آه، العاجل ان شاء الله ان شاء الله. الله يكرمك يا الامور شنو لك؟ والله تمام والله. ومن وين؟ والله من الخرطوم هنا والله. يا سلام. أي والله. والله كنا ساكنين في زمان في الخرطوم. وين في والله الخرطوم؟ مع الحاجات دي وانت عارف طبعا. ايوه ايوه والله وضع صعب. والله صح. كاي ذات بقى اشتري بقى الناس دي في ناس انا لازم والله شغالين جيت قاعدين. فترة من الخرطوم، لكن غايته شنو؟ آه. والله كنا نشوف اخوي ده. ان شاء الله. نتصل عليه تليفون نشوفه يعني ديك يعني ان شاء الله، بس يعني يحاول لا. شنو يقد يعني المبلغ اللي انتم عايزينه يعني شنو يقدر يدبر لكم. ان شاء الله يا زلمة. ان شاء الله عليه تمشوا عليه بغاية. ان شاء الله ان شاء الله يا زلمة. هاي هاي تسلم. اتصل عليه تليفون. الله الله ان شاء الله. شوفوا ازاي. أهلا أستاذ عارف شنو؟ ألو. الو، الاخبار الصحة الامور شنو؟ 100 100 يا والله عندي ناس محتاجين لبنك. شحن بالبطارية. عندي ناس كده والله عندهم زول مريض في المستشفى، دايرين كاش عندهم بنكك. هاي هسه برسلهم لك يجيك بغاية في الوكالة. تمام، هاي خلاص خير يا زول، يعني بتلقى لهم بتدبير لهم بأي طريقة. خلاص خير يا زول، ما في مشكلة يا زول إن شاء الله. هاي بس بيجيك بغاية نفسي. تسلم تسلم كثير يا يديك العافية، الله يخليك. درك. هاي الدرج. خلاص يا زول. خلاص. لنا محلات بس ثاني. طوالي شفت اللفة الجاية دي؟ هاي. بعد اللفة طوالي تلقى دكان فاتح شمال. هاي. بس طوالي تلقاه قدام قاعد. تمام يا زول. يا زول عديل. خير يا زول. خلاص الله تمام يكرمك تمام. يا ربنا يعني يجعل منا من الشافعين ان شاء الله العاجلين. ان شاء الله يا رب. تسلم يا الحمد لله. تسلم، يديك العافية، الله يخليك. الحمد لله. الله يكرمك يا تسلم. خبر شنو؟ لا روقة مية من والله. أنت كيف؟ على بخير والله. ها؟ خلاص هاي خليهم الجماعة يجوا يا زول، والله بإذنهم لك يا زول، ما مشكلة. هم مش من ما من هنا ما من البلد دي. تمام يا زول. خلاص أنا كان جو بإذنهم يا زول، ما في مشكلة. خير يا زول. تسلم. السلام عليكم. خير والله الحمد لله. خير والله الحمد لله. تفضل. خير والله الحمد لله. روقة والله الحمد لله. خير والله. امورك شنو؟ خير والله. هاي اتصل لي قبل شوية والله. الحمد لله. تفضل. خير والله. خير والله. اموركم والله. خير والله الحمد لله. الحمد لله. ايوه وصلنا لك قريبك ده. هاي. اي والله عندنا زول مريض في المستشفى وعندنا بنك داير لنا كاش والله. البلد دي ما لفينا بقول لك 20% 30%. والله ريت الله يسهل البلد ده يا بينا. ربنا يسهل يا اي رب. والله عندنا 50 كده دايرين نحوله والله، دايرين لنا داير لنا كاش يعني. لا خلاص بتلاقي ماشي بس مليانة ما بس. 43. كم؟ 43 513 94. تمام زي الكعبة كده والله. أنا الله. تصلح يا زول ولا كريم. نعم. امورك تتصلح. بس ده اللي تمام يا زول. الحمد لله يا زول. الحمد لله. الله حلاها يا زول. الحمد لله. خصومات كم؟ ما في خصومات. والله. والله. والله اقسم بالله انت زول الوحيد، الزول الوحيد خلاني، لانه الناس كلها بتشتري بقول لك 20% و30% والله. لا لا لا، تسلم يا والله، انا خصومات دي ما عندي. والله الله يكرمك يا اخي، الله يجعلك من حسناتك يا اخي. اللهم. اي والله، والله ليش قال دي كل اللي فينا بقول لك 20% و 15%، الناس دول اصلا كلهم. صح، 20 صح، دي 30، 50. يا زول عديل يا زول. ربنا انا هنوصل عليك يا يسلمك. لو قعدنا نقول لك كتير بيجيك يا لا، لا، ان شاء الله يا زول. الله يطول عمرك. الديار دياري وانا الرفاق رفاقي، لمن يا عيوني مصير الحيلة. اي والله، والله السودانيين ده ناس طيبين اقسم بالله. والله حلمنا عديل والله. والله السودانيين ده ناس طيبين اقسم بالله يا اخي. انا 2003 يوم اي زول بقول لك خصومات 20%. ما لقينا زول زاد. ما لقينا زول زاد. يا اخي والله الناس ما قصروا. اقسم بالله الناس ده كريمين اقسم بالله. لا، الحمد لله. اي والله، لكن هنا ندو زياده. لا لا، ان شاء الله. ان شاء الله. طيب يا ذو العديله. لا يا اخي، خدمة يا اخوي ده ان شاء الله يكون خدمهم ان شاء الله كده خدمة يا تكون لله تعالى يا اخي. والله ان شاء الله يكون خدمهم يا اخي. اذا نمشي زول يشوفوا يا اخي، والله الناس عندهم ناس مريضين يا اخي. ان شاء الله يكون عزام يا اخي يمشي يشوفوا مريضهم يا اخي. الايام دي فيها ناس كثير خلاص، امراض ذات كثرت الناس يا اخي. لا غير ربنا. السلام عليكم. السلام. وين يا شاب، خبر شنو؟ أمور صح؟ خير والله. أمور طيب؟ الحمد لله. اخبارك شنو؟ أخبار شنو؟ خير والله. والله مرتب يا اخي. مرتب وين يا أخي؟ لا الحمد لله. امور شنو؟ بخير والله. الصحة يا تفضل. امورك كيف؟ والله مية مية مية. مية؟ والله الحمد كيف لله. مع الجري يا يلا؟ والله كويسين يا ما في عاوية؟ والله الحمد لله. الاخبار شنو؟ والله عندي فريق كان بعرف وقتهم كده قالوا دايرين بنك، ان شاء الله جاي زينهم ان شاء الله يا رب. والله عزيز. يا والله انا زي ما دكتور مريض يا حسام، ربنا والله. يشفيه، ربنا يعني يشفيه ان شاء الله يا رب. اللهم امين يا والله شفت ناس يعني اوضاعهم صعبة مع الحرب ده. مع الحرب. واللي بس يا زلمة والله العظيم شفت ربنا يعني ما في شنو القروش بقى صعب، صعبة شديد، لان الناس كلها اي زول بتمشي له يقول لك والله بنكك كاش ما في، كاش ما في، كاش ما في. لكن والله الحمد لله. طيب يعني البركة فيه انه انت اكرمتهم ويعني قدرت ظريفهم انه الناس دي يعني عندهم زول مريض في المستشفى وكده يعني. والله لكن خايفة بس ربنا لا يدي لا، العافية بس. ربنا لكن شفت يصلح حال السودان. البلد ده والله البلد صعب. الناس ترجع لبلدهم ايوه والله وأهلهم. العظيم. لكن خايفة شفت بالنية بس والله. والله ربنا يدي العافية بس. ربنا يسلمك. والامراض هذه ترى للناس آمين. ده يقول لك والله يا التهاب عيون وما عارف ذكر الايامات دي مع الملاريا. آمين. يعني البلد ذاتها يعني بقت يعني ذات المعيشة ذات بقت صعبة شديد. أيوة. والله بقت صعبة شديد يعني. لا، يوم ربنا الليل يعني يشفيها. انت لو عندك اسره، يوم الليل عندك اسره يعني اسره كبيرة كده يعني انت بتقدر تصرف على نهائي. والله ما والله انا بقول يعني انت لو يعني وجهه واحدة فائدته ببقى لك مريض. ما أيوة. ولو عندك بنكك الناس يعني يقول لك يعني دايرين 20% 10، يعني الناس بقت طماعه شديد والله. غير بس بالنية بس. طماع والله والله العظيم ربنا انت بس اكرمتهم كرم ذات كده، والله ربنا يفتح حتى ده واجبنا انك ناس لا لا والله يا شعب واحد. أصيل والله. لا لا. حبيبي والله، والله ما شاء الله والله. الحمد لكن لله. غير شنو؟ والله ربنا بس يديك لا، العافية. الحمد لله والله. اي والله، والله ربنا يديك العافية. لكن غير بالنية بس والله الناس شفت. الحمد لله. لكن غير ان شاء الله نسجل لهم زيارة في المستشفى. والله الناس بعدين كانوا قاعدين معانا إن شاء الله. هناك خرطوم يعني طبعا الوضع جاي وقاعدين معاهم في حي واحد. والحي اللي فوق ده يعني كله يعني باظ شديد، يعني بقت يعني الرصاصات بتضرب فوق لينا والناس يعني بقت بتنحف تطلع لفوق للبيوت. وقمنا قلنا الناس زي انا اخذته جيت قبل فترة، لكن الناس زي جو قبل كم يوم. والله يا ربنا جوني يصلح من حال مريض البلد يعني. وجوني بغادي والله بالصدفة كده، بس جوني بغادي وقال لي والله دايرين بنكك وما بنكك وجوني، قلت له عندي اخوي يتصل على التليفون. وبس بقول الحمد لله يعني بارك على انك لا. لا لم نجيكم معاهم. خير يا زلمة، ما في كلام. خير يا زلمة، هم لا تجونا ناضي. خلاص تمام يا زلمة، خير يا زلمة. خير يا زلمة. تسلم كثير، الذي.